امين من الرباط et je suis responsable design. الخدمة ديالي كتفرض عليا نتنقل بزاف، ومن غير الخدمة عندي عائلة كبيرة تبارك الله وصحاب كتار اللي كنبغي نخرج معاهم ونسافروا ensemble، وكتبقى Dacia Duster ديالي هي اللي كنعول عليها في هادشي كامل. كل نهار عندي déplacement ديال 60 كيلومتر، داكشي علاش كان خاصني ضروري ناخذ طوموبيل. ومن بعد ما سولت وتشاورت كلشي نصحني بداسيا، ولكن بقات في اينا داسيا. اختاريت Dacia Duster، وفاش خديتها عاونتني بزاف في الخدمة وحتى في حياتي الشخصيه. مازال عاقل مزيان نهار دارت معايا زوين وعرفت بلي نقدر نعول عليها. كنت مسافر مع صحابي، الصراحة واحد السفيره ما تنساش، وفي الرجعة مع l'ambiance كاع ما ردينا البال المازوط حتى شعلات لينا البوله في الخرجه ديال الخميسات، وبقينا كنقولوا واش غادي توصلنا ولا لا، واش غادي توصلنا ولا لا، ولكن وصلتنا الحمد لله حيت ما كت consommer والو. هذه غير واحدة من بزاف ديال القصص اللي دوزنا مع Duster، وهذا الشيء علاش داسيا.